الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزل. من يرى في المنام أنه يجامع قط علامة على تورطه في اضطرابات فعليه الحذر، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة أنها تجامع القط في المنام علامة أنها محيطة بأشخاص منافقين في حياتها يريدون مصلحتهم فقط، والله أعلم. رؤية مجامعة ونكاح القطط في المنام علامة على وجود شراكة في العمل مع بعض الأصدقاء، والله أعلم. حلم نكاح القط للشاب الأعزب علامة على وجود امرأة ماكرة في حياته فعليه أن يحذر منها، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. رؤية الفتاة العزباء لتزاوج القطط في المنام علامة على وجود توترات وقلق كبير في حياتها، والله أعلم. إذا رأت العزباء أن القطط تتشاجر في المنام يشير على وجود أعداء في حياتها يتمنون لها كل شر ويخططون لإيذاء هذه الفتاة فعليها الحذر، والله أعلى وأعلم. رؤية العزباء لتزاوج القطط في الحلم يدل على حب الناس لها وحبها للخير للناس، والله أعلى وأعلم. رؤية العزباء للقطط الكثيرة يدل على زيادة في رزقها والبركة والخير لهذه الفتاة، والله أعلم. رؤية المرأة المتزوجة للقطط يدل على وجود توترات ومشاكل مع زوجها أدت لتدهور العلاقة الأسرية بينهم، والله أعلم. رؤية المتزوجة لإطعام القطط في المنام يدل على اتسامها بالكرم والأخلاق العالية، والله أعلم. إذا رأت المتزوجة الشجار مع القطط يدل على وجود مشاكل أسرية كبيرة، والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تضرب القطط يدل على طيبة قلبها ولكن الناس يؤذونها كثيرا، والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أن القطط تجري وراءها يشير لوجود أصدقاء سوء في حياتها يتمنون لها كل أذية، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. رؤية الرجل للقطط يدل على فتح أبواب الرزق والبركة في حياته. رؤية الرجل لضرب القطط يدل على كثرة الديون عليه وعدم قدرته على سداد هذه الديون، والله أعلم. رؤية الرجل للقطط الجميلة في الحلم يشير على الاستقرار في حياته الأسرية مع زوجته وحبه الشديد، والله أعلم. رؤية الرجل للشجار مع القطط يشير لوجود مشاكل مع أهل بيته، والله أعلم. إذا رأى الرجل خدش القطط وعضه في المنام يدل على خيانة زوجته له أو أشخاص مقربين منه يخونونه، والله أعلى وأعلم. رؤية المرأة الحامل للقطط يدل على تعرضها للخيانة من زوجها وأشخاص عزيزون عليها. رؤية الحامل لإطعام القطط يشير على استقرار صحتها هي وطفلها، والله أعلى وأعلم. رؤية المرأة الحامل لخربشة القطط لها في المنام دليل على تعرضها لمشاكل وتعب في الحمل، والله أعلى وأعلم. رؤية الحامل للقطط الكثيرة يدل على وجود أشخاص مقربين منها في الحياة يتمنون لها المشاكل، والله أعلى وأعلم. رؤية الحامل للقطط السوداء دليل على كثرة الأعداء في حياتها، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. حلم القطط الصغيرة الملونة علامة على الخير والأشياء المفرحة للغاية في حياة الإنسان. رؤية العزباء الكثير من القطط الملونة علامة على تعرضها لمشاكل من أشخاص مقربين منها، والله أعلم. القطط الصغيرة الملونة علامة على الرزق الوفير القادم للإنسان. حلم المرأة المتزوجة وجود عدد كبير من القطط الصغيرة الملونة علامة على الخير القادم لهم والأفراح. إذا رأت المرأة المطلقة عدد من القطط الصغيرة الملونة علامة على الرزق الذي تحصل عليه، والله أعلم. إذا رأى الرجل أنه يقوم بإبعاد القطط عنه علامة على السعادة القادمة له الفترة القادمة. حلم الرجل أنه يبعد القطط عنه تكون إشارة على الخير والفرح القادم له، والله أعلم. إبعاد القطط عن الإنسان علامة على الاضطرابات السل حلها، والله أعلم. رؤية إبعاد القطط على الإنسان علامة على السعادة والخير القادمين له. إذا رأت المرأة
أنها تتشاجر مع القطط، علامة أن هناك أحد الأصدقاء المقربين منها زائغ عنها والله أعلم. حلم العراك مع القط في المنام علامة على خيانة الزوجة له أو غدر الصديق الفترة القادمة لصاحب الرؤيا. رؤية العراك والشجار مع القطط وخربشة الإنسان علامة أن هناك أحد المقربين يقوم بإيذائه بشكل عام والله أعلم. رؤية الشجار مع القط يكون دليل على الاضطرابات السل حلها والله أعلم. رؤية القطة الميتة وكان لونها أسود إشارة على الحزن والهم الذي يصاب به صاحب الرؤيا والله أعلم. حلم القط الميت علامة على انتهاء الهموم والاضطرابات في حياة الإنسان. رؤية وجود قط ميت علامة وإشارة على الخير والطمأنينة القادمة لصاحب الرؤيا. إذا رأت العزباء أن هناك قطا ميت إشارة على الأفراح القادمة لها. من يرى في حلمه أن هناك قط يتبول عليه علامة على الخيانة والخداع الذي يتعرض إليه صاحب الرؤيا. رؤية تبول القطط على الإنسان علامة أن من حوله يريدون إيذاءه بشكل كبير والله أعلم، فعليه الاحتياطات والحذر. رؤية المرأة أن هناك قطا يتبول عليها علامة على وجود أشخاص يريدون إيذاءها بشكل كبير. حلم تبول القطط في المنام علامة على الضرر الذي يمكن أن يحدث للإنسان. من يرى في المنام أن هناك بعض القطط تتزاوج علامة على تعرض صاحب الرؤيا للخطر والاضطرابات. تزاوج القطط في المنام علامة على الخيانة الزوجية وكراهية الزوجين الشديد لبعضهم بعض. رؤية تزاوج القطط علامة على وجود خلافات كبيرة بين الزوجين تؤدي للطلاق. تزاوج القطط علامة على الحالة النفسية السيئة التي يشعر بها الإنسان. من يرى أن هناك قط يأكل ثعبان علامة على الخطر الشديد الذي يتعرض إليه. أكل القط للثعبان علامة على وجود اضطرابات يمكن أن نرى لها حل في الأيام القادمة والله أعلى وأعلم. رؤية القط يأكل الثعبان علامة على مواجهة العديد من الاضطرابات في الحياة والله أعلم. أكل الثعبان من قبل قط علامة على الأزمة المالية الكبيرة والله أعلم. من يرى أنه خائف من قط وقام بخربشته علامة على شخص يتربص به ليؤذيه. الخوف من القط الأسود علامة على الخيانة والغدر الذي يتعرض إليه الإنسان. رؤية الخوف من القطط الصغيرة تكون إشارة على الأخبار السعيدة القادمة لهذا الإنسان. القط الرمادي والخوف منه علامة على الخيانة التي يتعرض إليها صاحب الرؤيا. من يرى أنه يطرد القطط من البيت علامة على زوال الهموم من هذا البيت. إذا رأت المطرقة أنها تطرد القطط من البيت علامة أن هناك شخصا مخادع في حياة هذه المطلقة. رؤية طرد القطط المؤنثة من البيت علامة أن صاحب الرؤيا يرفض شيئا مفرح في حياته. رؤية طرد القطط الهادئة من البيت علامة على راحة البال والسعادة القادمة للإنسان. رؤية العزباء القطط الكثيرة في المنام علامة على الخير القادم وترقية في العمل. رؤية المتزوجة الكثير من القطط علامة على الاستقرار الزوجي هذه الأيام. إذا رأت الرجل الكثير من القطط علامة على السعادة والأفراح له بشكل كبير. رؤية الحامل الكثير من القطط علامة على وجود سيدات يريدون إيذائها في الحياة والله أعلم. الشاب الأعزب القطط الكثيرة السوداء علامة على الاضطرابات التي يجب أن تحل والله أعلم. إذا رأى الرجل في المنام أن هناك قط يأكل دجاجة علامة على تعرضه لمضايقات خلال هذه الأيام والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. سبحان الله بحمده، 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 سبحان الله بحمده.